السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسله مطبخ ام نداد. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفات جديده، وهذه المره هو تعاون مع صديقتي صاحبه قناه غرزه امل القنطري او وصفات امل القنطري. قناه اللي رائعه جدا بوصفاتها المتنوعه ووصفات سهله وناجحه اكيد. فبالنسبه للوصفه ديال امل فهي ميني غاتو بسيط بمذاق الشوكولا والفريز، وكما كتشوفوا فالشكل ديالو جميل جدا. طبعا بعد ما تشوفوا الفيديو ديالي غادي نخلي لكم الفيديو ديال صديقتي امل في صندوق الوصف، دخلوا وشوفوا الوصفه. بالنسبه للوصفه ديالي فهي غاتو شوكولا بطبقه مقرمشه وهو غاتو فرنسي معروف اللي هو تريانون، كيجي رائع ولذيذ بزاف. وكما كتشوفوا يعني الشكل ديالو جميل وايضا سهل وسريع التحضير. فخليكم معايا غادي نشوفوا المقادير، طريقه التحضير وفرجه ممتعه. فكنحتاجوا 5 بياض البيض، كنحتاجوا 40 غرام ديال الحليب بارد، كنحتاجوا 25 غرام ديال السكر سنيده، كنحتاجوا 25 غرام ديال الدقيق الابيض، وكنحتاجوا 125 غرام ديال لو طون بورطون. هو شنو هو هذا لو طون بورطون؟ هو خليط بين بودره اللوز والسكر الثقيل او السكر كلاصي، يعني 125 غرام نصف ديالها سكر كلاصي والنصف الاخر بودره اللوز. وكنحتاجوا الملح. كنخلط هذا الخليط ديال لو طون بورطون اولا بودره اللوز مع السكر كلاصي مزيان. هنا من الافضل اننا نطحنوهم، يعني نعاودو نطحنوهم بزوج. ثم كنضيفوا ليه الدقيق وكنضيفوا الحليب وكنخلطوه مزيان هذا الخليط. ثم كنحتفظوا به جانبا. كناخذوا بياض البيض ديالنا كنضربوه مع شويه ديال الملح، وحنا كنضربوه يعني كيبدا يطرغوا علينا، فكنضيفوا ليه السكر سنيده. ودائما وحنا كنضربوه حتى كنحصلوا عليه حتى كيولي شكله بحال الثلج، يعني طالع مزيان. كناخذ شويه من بياض البيض وكنضيفوا الخليط ديال اللوز مع السكر والدقيق وكنخلط مزيان باش كياخذ هذاك الخليط ديال اللوز القوام ديال البيض، لانه كيكون عاقد اولا ثقيل بزاف. ثم كنرجعوا الخليط ديال بياض البيض وكنخلط مزيان من التحت للفوق باش ما نطيحش البيض. كناخذ انيه ديال الفرن اللي كنفرش فيها ورق الطي وكنوضع الخليط ديالي. كنحاول انني نسرحو مزيان، وانا كنسرحو فيكون يعني كبر شويه الشكل اللي غادي نعطي للكاطو ديالي، يا اما مربع اولا طويل اولا مدور يعني دائري. كيبقى لكم الاختيار في الشكل ديال الكاطو. ثم كندخلو الفرن على حراره 180، يعني كيكون الفرن مسخنينه من قبل. كنخليوه تقريبا 10 ديال الدقائق، ما كياخذش وقت كبير في الطياب، وما خصناش نعطلوه في الفرن باش ما ينشفش لينا، باش كيبقى مويلو يعني كيبقى رطب. ونكملوا باقي الوصفه. بالنسبه للطبقه الثانيه واللي هي طبقه مقرمشه كتجي رائعه ولذيذه، فكنحتاجوا فيها 150 غرام ديال رقائق الفيوتين، 125 غرام ديال البراليني. هنا عندي براليني نوازيت واللوز. غادي نخلي لكم الوصفه باش تحضروا في البيت في صندوق الوصف، ولا بغيتوا تشريوه ممكن انكم تشريوه. وكنحتاجوا واحد 70 حتى 80 غرام ديال الشوكولا اسود يكون النوع جيد. كندوب الشوكولا في حمام مائي وكنخلط البراليني ديالي مزيان، ما يبقاوش هكا كويرات، يولي ليس. بعد ما كندوبوا الشوكولا كنضيفوا على البراليني وكنخلطوا مزيان حتى كنحصل على خليط واحد. ثم كنضيفوا على لافيوتين. هنا خصنا نكونوا متاكدين ان هذا الخليط ديال البراليني مع الشوكولا برد، ما يكونش سخون، لان الا كان سخون وضفناه للفيوتين غيرطب لينا الفيوتين، ما غيبقاش محافظ على القرمشه ديالو. لان بزاف منكم كتسولوا على هذه القضيه ديال القرمشه ديال لافيوتين. فاللافيوتين شكون كيرطبوا او كيولي باش ما كتبقاش اولا باش ما كيبقاش محتفظ ديك القرمشه ديالو، هو الا ضفنا ليه مثلا شي حاجه سخونه، شوكولا سخون او لا شي حاجه اللي سائله يعني كتفزقو. الا ضفنا هنا البراليني مع الشوكولا وكيكون برد، فتكونوا متاكدين انه ما غاديش يرطب لكم، غادي يبقى محافظ على القرمشه ديالو، كيبقى رائع جدا. وكنخلط مزيان. بعد ما كنخرج البسكويت ديالي من الفرن، ما كنقطعوه على شكل المول اولا الاطار اللي غادي نستعمل، يعني اللي غادي نشكل فيه الكاطو ديالي. كناخذو وكندوب شويه ديال الشوكولا وكندهن هاد الطبقه اولا الجهه التحتانيه ديال البسكويت بالشوكولا مزيان، يعني كوش رقيقه ديال الشوكولا. فكما كتشوفوا كناخذ شيته وكندوزها، يعني ما كتكونش كوش اللي غليظه. علاش؟ باش كتخلي البسكويت ديالي كيبقى واقف. وحتى فاش كنقطعو مثلا الا كان يعني ما كيلصقش الطبق ديالو، كيكون هاد الطبقه ديال الشوكولا كتجي سهله اننا نقطعوه وكيجي يعني كيتهز من الطبق. كما كتشوفوا فكندهنو مزيان بالشوكولا وكنحتفظ به يعني حتى كيجمد.
غادي نحضروا الطبقه الثالثه ديال لو غاتو ديالنا واللي هي لا موس شوكولا. موس اللي سهله جدا، ما غنحتاجوا فيها لا بيض، يعني سهله ورائعه كتجي لذيذه. فكنحتاج فيها 250 غرام ديال الكريمه السائله اللي هي 25 سنتيلتر. كنحتاج 200 غرام ديال الشوكولا اسود نوع جيد، وكنحتاج 50 غرام ديال الحليب. كندوب الشوكولا في حمام مائي. الوقت اللي كنوضع الشوكولا ديالي كيذوب كنطلع لا كريم شونتي. هنا من بعد ما داب لينا الشوكولا فكنضيف له الحليب وكنخلط مزيان حتى كنحصل على خليط واحد. نخلط الشونتي مع الخليط ديال الشوكولا والحليب كما العاده، يعني كناخذ شويه من لا كريم شونتي كنضيفها الشوكولا، كنخلط مزيان حتى كنحصل يعني الشوكولا كياخذ القوام ديال لا كريم، وعاد كنرجعوا لا كريم وكنخلط مزيان حتى كنحصل على خليط واحد. ناخذ اطار بالشكل اللي انا بغيت، فانا خديت هنا اطار تقريبا القياس ديالو 20 على 20 سنتيمتر. هنا ممكن كما قلت لكم تاخذوه بشكل دائري بشكل يعني مستطيل، فليكم الاختيار. ثم كناخذ البسكوي، طبعا البسكوي مقطع بالقياس ديال لومول، وكنوضعو كما كتشوفوا الجهه اللي فيها الشوكولا هي اللي كتكون لتحت، وكنوضع الاطار. هنا البسكوي ديالكم ممكن انكم تسقيوه الا حسيتوا بانه ماشي مويلو، وكما قلت لكم في الاول ان هذيك الطبقه ديال الشوكولا يعني مثلا الا سقينا هذا لو بسكوي فكيخليه يعني كيحميها، يعني ان البسكوي ما يشربش هذاك السيرو ويلصق لينا في الطبق. ما كنكب الخليط ديال الطبقه المقرمشه وكنحاول انني نسرحو مزيان على شكل طبقه فوق لو بسكوي. كنوضع لا موس وشوكولا حتى هي كنسرحها مزيان. كناخذ هاد الاداه اللي مسننه كما كتشوفوا الخاصه بالشوكولا وهاد الكريم، وكندوزها على الوجه ديال لو غاتو او على الوجه ديال لاموس. فهنا الا ما توفرتوش عليها ممكن ديروا فورشيط. انا درت هاد الجهه اللي عريضه، هي فيها جوج جهات، وحده عريضه وحده لا. ثم كندخل الكاطو ديالي للثلاجه، فهنا على الاقل كنخلي واحد ساعتين باش كيتماسك لاموس كتماسك مزيان، وحتى المذاقات يعني كيدخلوا مع بعضياتهم. فهنا انا فخليته ليله كامله. من بعد ما كنخرجوا الكاطو ديالنا من الثلاجه فكنديموليه اولا كنحيدوه من المول، كنحصلوا عليه بهذا الشكل. هنا غادي نزينوه، فكنزينوه بالكاكاو، يعني الكاكاو المر. وهنا التزيين كيبقى اختياري لكم طبعا، وبلي متوفر عندكم. انا خديت هاد الكويرات ديال الشوكولا كنت وريتهم لكم انه شريتها هكذا كتباع كويره. زينتها ببودر النحاسيه والذهبيه، كي كتشوفوا فيها هذوك جوج ديال الالوان. وهنا حضرت هاد القطع ديال الشوكولا، عندي واحد المول بلاستيك كما كتشوفوا هو هذا اللي حضرت فيه هاد لي باطون ديال الشوكولا اولا هاد العصيات ديال الشوكولا، وغادي نزين بهم. باش نبقى في هاد الالوان يعني الذهبي اولا هاد النحاسي، فرشيت العقيق كما كتشوفوا رقيق باللون الذهبي، ايضا عقيق كبر منه حتى هو رشيته حتى هو بالدوغي اولا باللون الذهبي. وكنقدموا له كاطو ديالنا فينا، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالو. اذا هذا الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا كما كتشوفوا فكيجي على هذا الشكل، كيجي رائع جدا ولذيذ صراحه، يعني يستحق انكم تجربوه. وكما شفتوا سهل جدا، حتى الا بغينا نقدموا كما قلت لكم يعني جايين عندنا ضياف اولا بغينا نديوه معنا فكيبقى راقي في التقديم ديالو. فيعني واحد التجانس ديال المذاقات، لو بسكوي مع داك الكروستيون ديال لا فيوتين والمذاق ديال البراليني، ايضا لا موس كما شفتوا اللي حضرناها سهله ومذاقها رائع جدا. طبعا استعملوا الشوكولا غيش اولا الشوكولا نوع جيد اولا. ونتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنساوش تخليوا لي لايك، تعليق، اشتراك في القناه، وايضا مزيد من وصفات زروا الموقع اللي هو www.cuisineomnidal.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيواز اومنيدال سواء بالعربيه ولا فرنسيه. ومرحبا بكم دائما وبالصحه والراحه.